الحمد لله الذي يغفر الذنوب ويقبل التوبة، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال تعالى في موضع آخر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. حضرة رئيس الاحتفال المحترم وأساتذة الأجلة وأساتذة الأعزة، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية يسيرة سهلة حول موضوع الاستغفار في هذا المجلس المبارك. عباد الله، إن الله تعالى خلق الإنسان، خلق الجنة والنار، وخلق كل شيء زوجين، فبعث الله هذا الإنسان إلى العالم لأن يمتحنه كما ذكر في التنزيل العزيز. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. فقد أمر ببعض الأمور للقيام بها ونهى عن بعضها للاحتراز عنها. إنه أمر بالصلاة والزكاة والحج والصيام وما إلى ذلك من شتى أمور، ونهى عن الكفر بالله والشرك وعقوق الوالدين وشرب الخمر والميسر والزنا والكذب والغيبة والسخرية والبهتان والنميمة وغير ذلك من أمور أخرى. فيا أيها المسلمون، قد آمنا بالله وبالأنبياء والملائكة والكتب المنزلة والقدر خيره وشره من الله تعالى، فيلائم لنا ألا نقترف الذنوب والمآثم. فيا أيها المسلمون، يجب علينا أن نتوب من هذه الذنوب المردية والمعاصي الهالكة الهالكة، لأن الله تعالى يقول في كتاب الباقي القرآن الكريم بصيغة الأمر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال تعالى في موضع آخر: توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا يصرح بهذه الحقيقة في حديثه بأنه يقول: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروا فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. ونقل عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله إني لأستغفرن الله وأتوب إليه اليوم أكثر من 70 مرة. فيا أيها المسلمون، إن النبي صلى الله عليه وسلم يتوب كل يوم أكثر من 70 مرة، مع أنه غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. فما بال هؤلاء الرجال الذين يذنبون كل يوم وليلة أكثر من 70 مرة؟ ألا نعلم أن الله يبسط يده في الليل ليتوب العبد الذي أذنب في النهار، ويبسط يده في النهار ليتوب العبد الذي أذنب في الليل؟ وها هو ذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي نقله الإمام مسلم الشيباني رحمه الله في كتابه عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يتوب عليه ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده في الليل ليتوب مسيء النهار، كما أوضح النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: والتفتوا إلى فرح الرب الكريم. فيا أيها المسلمون، انظروا في هذا الحديث الشريف: والتفتوا إلى فرح الرب الكريم. وقت توبة العبد المنيب توجهوا إلى الله، سارعوا إلى التوبة، سارعوا إلى الرحمن الرحيم الذي يقول في القرآن المجيد: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. في التوبة نجاح، وفي النجاح رضوان من الله. وبذا أختتم حديثي هذا، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله، ضم صوتكم زين 3 سنوات.